كانت الخطة نجي بوحده من ذني الكروز، هاي ذيك اسمها الكروز، اي كروز. طلعوا قبل يبحرون، بس شنو وين يفرهون؟ باعوا. على فكرة وينها امريكا ذيك؟ لو يا هي احنا دائما نجيبكم الاماكن نشوفكم امريكا. تذكرون من شوفناكم شلالات نياجرا بالمقابيل امريكا، فهاي هنا همينه هذيك تشوفون ذيك حرفيا هاي امريكا. هاي 1000 island، اذا ماني غلطان هي عبارة عن 1800 جزيرة يسموها، وقسم من الجزر ايش قد حلو عليها. هسه اذا بنرجع نشوفهن نصورهم ياه. على الجزر اكو بيوت. ابو ال boat قام يسبح ومتوجه، ما اعرف وين متوجه. هذا المكان منظره جميل. هلا علاوي التونك، هلا علاوي التونك، شوفوا دبدوب. Hi. Chow chow. Chow chow. Yes. Okay. They're from China. From China. Yes. Okay. واو يا ولد كان حلو، ابالك دبدوب صغير. شو حلو هذا عمو يا ولد التشلوب، تقول دبدوب صغيروني ما ابو جاسم. نافورة يا ولد، كبرنا يا ولد، 10 سنوات باليوتيوب يابا، تقول صار لنا سنتين ذاك اليوم بلشنا. 10 سنوات ركضت ايام تركيا، خلتنا ما نحس الانتظار. شوفوا الانتظار، هي سنتين هنا قضيناها ويا مخلفات umbrella، if you know what I mean. فالسنتين اللي قضيناها، تخيلوا صار لنا بكندا يا ولد سنتين ومشى الوقت. كنت احكي ويا عمو الجسوم، دا اقول له الوقت هنا بكندا مشى بسبب مخلفات umbrella. انت تعرف اذا قلنا الاسم مال هذا الفد شي اللي انتشر هذا ايش اسمه؟ يشيلون الارباح، هاي هاي. فنصيح لها مخلفات umbrella. صدق شنو umbrella؟ بعدين اقول لك شنو سالفتها. بعد هذا شو اسمه ال hall، شو اسمه ابو جاسم؟ City Hall. ال City Hall، كينغستون City Hall. قلت له احنا نكتفي بشوفة وجهك. لحد شباب اليوم ننسى المناظر، نكتفي بشوفة وجهي، مو ابو جاسم؟ الله عليك. لحظة خليني اشوفكم ابو جاسم. طبعا يا ولد مثل ما تشوفون عندنا هنا قطار حجم ولادي، اللي يحب ياخذ صورة هيجي تنزل هيك. السلام عليكم علاوي، هاي اللي حاب ياخذ صورة. عندنا هناك كتابة كينغستون. اريد اصير الاي، تعال. اريد اصير الاي، صرت الاي. هسه انا صرت اي، كملت كينغستون. اشتريت تيشيرت جديد، stay hungry stay foolish. جنجر حجم رجالي، عدد اثنين، واحد لي وواحد لابو جاسم. جنجر رجالي يصلح لتقضية النهار كله. واليوم احنا بمطعم وما اعرف شنو هو، ما ادري، ما اعرف شنو اسمه. المهم بوريتو. اخذنا من عندهم فلافل، فلافل مالتهم هاي ما اعرف شنو، هسه حنجربها. ابو جاسم طبعا حيجربها، وانا همين هسه الحين حجربها، وننطيكم انطباع حول الطعم الاسطوري يا ابطال. اذا ابطال امير بروس التركي، رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم عندنا تجربه، مو طلع الطن فوق راسي، شعري طالع، شعري هو مو الطبق. اي هاي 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 شباب، على حب الله. زينة زينه، حشوف. ماكو داعي تشوفني. اول شيء نجرب الجنجر العائلي. شو هذا حار؟ الجنجر العائلي اول مرة اجربه. نفس الطعم الاسطوري يا ابطال. وهسه راح نطلع الفلافل. ابو جاسم عجبته، خلينا نشوف انا راح تعجبني لو لا. فاصوليا نوعين وصويا وخضار. كمل. الطعم خيالي يا ابطال. اجود انواع التمن الهندوسي، وشوية فاصوليا عراقية وبصل وطماطة. طبعا اكيد حتقولوا لي شنو بداخلها، لحظة نسوي لكم focus عليها. اتفضل شوف يا بطل، اتفضل شوف. مثل ما تشوف عبارة عن خبطة، خبطة كل شي بيها، تمن، طماطة، خس، كل. كل انواع الاكل العراقي حاط لك اياه بهاي اللفه. نجرب الطعم، تقول دا اكل لفه تمن. التقييم طيب، لذيذ، عجبني، 8 من 10. لذيذ طيب واطيب ويا الجنجر، لذيذ جدا رائع، استمتعنا كثيرا. شكرا ابو جاسم، شكرا على المطعم الطيب الرائع جدا. بالعافيه، انتظرونا على المطاعم. ان شاء الله. يلا يا ولد، ناخذكم ويانا نروح نفرفر، شوف وين خلصت فلوسنا. خلصنا فليسات، هسه راجعين لبغداد ان شاء الله ونروح نلعب Overwatch ان شاء الله. والباص تنصور. ان شاء الله اليوم افوت بتقييم 2000، ولو انا smurf، انا تقييمي 2000، مالتي ال skills مال واحد مال 4000، بحيث من العب وياهم يقولوا لي انت جاي تخرب ال game، ما يصير تلعب ويانا، smurf مخربها للعبه. بسنة واحدة خربتها للعبه، skills مال سنة واحده. لعد لو العبها من اول ما نزلت من سنة 2016 كان ايش سويت؟ يلا ابو جاسم، شكرا عمو جاسم على السفرة الحلوة الجميلة الرائعه. يلا نرجع. ما يصير توقف السيارة بالشارع، توقفها غرامة مليون دولار. توقفها بالجراج كل ساعة ب1500. كم ساعة هسه احنا وقفناها؟ ساعة ونص، ساعتين، هاي 3000، خير وبركة. من صدق 3000، مو من يعني كذب، أكثر من 3000، 3000. المهم يلا، الحمد لله والشكر على كل حال. ترسنا الكرش، باعوا الكرش انترس، صار حجمه 200 طن. شنو هذا قدامنا؟ والله عبالي هذا الباص، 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 والله الباص. خليني بس شوي اوضحها. الباص يا ولد، هذا الباص على اساس نركبه، هذا الباص على اساس نركبه، لكن هذه واحدة من الاماكن اللي نقدر ننزل بيها. فارد اشوفكم المكان هذا، بس بالبداية اريد اشوفكم هذا المنظر الجميل، ولو هي دنيا ليل وما مبينة زين، او خلينا نقول مغربيه. قدامنا امريكا، هاي تشوفوها هناك، هذه امريكا، وهذه هي هاي نهاية كندا. تشوفون هاي نهاية كندا وقدامنا امريكا. تشوفون هاي الجزر، هاي الجزر ممتده. هسه هذا عبارة عن مثل خلينا نقول صار مثل المضيق تقريبا، يعني خلينا نقول ومستمر عبارة عن جزر، فهاي جزيرة وراها جزيره. هسه اكو منها مدخل هيك تفوت. هذا الفيديو حيكون اخر فيديو لل old era. Hello، وقفة ثانية، نشوفكم جزيرة ثانية. هاي هم جزيرة. باعوا، focus focus يا الكاميرا، sorry، طبعا ظلمة، كلش ظلمة. شوفوا هاي هنا هم جزيرة، اكو ناس قاعدة بهاي الجزيرة، وهاي جزيرة. فقلت لكم جزر في كل مكان. المهم اعتقد يا ولد راح نودعكم، لكن خلينا نقترب من الضوء. Focus. أصدقائي الجميلين، أعتقد هذا الوقت المناسب حتى نودع The Old Era. بهذه اللحظات وبهذا السكوت، ما لكم علاقة بصوته بالسيارة، حنودع ال old era. طبعا يمكن صعب تفهمها، بس حنودعها. Anyway شباب، thank you very much، thank you for the wonderful 10 years of love، وراح نعد 10 سنوات ثانية بإذن الله من ال love الآخر، love من نوع مختلف. Anyway، thank you very much على المتابعة، وترقبونا إن شاء الله بال era الجديدة. يلا نشوفكم later، adios. يلا ابو جاسم، احلى ابو جاسم والدبل رماش كبير. Team deathmatch. Eliminate all hostiles. You're in the thick of it now. Throwing stun grenade. All the night is like a long giant in your eyes. All the night. Said she never want the same. Said she want the ring up on her finger. Said she know the ring is a She not me the make a ginger. Yeah, she don't care about the money. I think I see the steady, steady ringer. Every night I know the baby go go. I go fall like everything to make a ginger. New intel, ready for report. Every other day, steady, steady, one day. Every other day, steady, steady, one day. In my line out. Every other day, steady, steady, one day. Every other day, steady, steady, one They day. rate me, that's so blatant. When it's all the future, I'm that's so raven. Whenever they say my name, I take a payment. Even when I make it rain, I make a statement. Let the rain fall on my enemies. Ready for report. Fall on my enemies. Friendly glide bomber Let the rain incoming. fall on my enemies. Fall on my enemies. Yeah, let the rain fall on my enemies. Fall on my enemies. Lord, let the rain fall on my enemies. New intel, ready for report. Enemy glide Used to know when to keep my back warm. Told my little man to keep my stack warm. Hit me with some rap corn. I'm a bigger hitter on a bigger platform. Now we do the jiggle walk. Reminisce about the spinners that might hurt fall. Salami with that put a talk. I can't even eat through these little walls. Put my shades on. Hoodie up and send a prayer up the tray one. They're trying to figure how a nigga put his name on. And how a nigga did it with no chains on. I give you the keys to no stress. First you give God the praise and see him work. I can't ever be on my knees, I'm too blessed. 'Cause anytime I make it rain or reimbursed, then I let the rain fall on my Friendly enemies. package inbound. Fall on my enemies. Let the rain fall on my enemies. Fall on my enemies. Yo. I just wanna praise you. I just wanna praise you. Praise you. You broke the chains, now I can lift my head. I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. The shackles off, so I can dance. I can praise you. I just wanna praise you. You broke the chains, now I can lift my head. I'm gonna praise you. I'm gonna praise you. Fall on my enemies. Fall on my enemies. Let the rain fall on my enemies. All on my enemies.